boîtes كبار وعطاك la proposition وخديتي القرار وتاعك. دوك هنايا je vois pas علاش، الله اعلم. نغيرو ولا ما نغيروش؟ خلي. كانت 500، كانت 200، وكانت المليار، وكانت قلتي غير خلي. دوكا بقات 5 ملايين و20 مليون كي تخمي. Oui c'est vrai. اكرم صديقي يفتح. شكرا. Voilà، مبروك عليك 20 مليون سنتيم. في اخر المطاف كان عندك 20 مليون سنتيم والبنك عرض عليك 20 مليون سنتيم. Voilà، merci beaucoup madame. Parce que خممت في la proposition اللي طاها لي. Voilà، très bien. Merci beaucoup madame. يعطيكم الصحة. Magnifique émission، يعطيك الصحة. Merci. يعطيك.